اللهم لا تجعلني حزنا يقلقني ولا هما يسرق النوم من عيني، ولا تحرمني أمنيات تفرح قلبي، وتوبة تجلي بها همي، وسعادة تذهب بها حزني، وعملا يرضيك عني. أدعوك أن تصلح حالي وتسعد حياتي وتحقق ما في قلبي. اللهم إني أعوذ بك من يوم السوء وصاحب السوء وجار السوء وصديق السوء. اللهم لا تجعلني حزنا يقلقني ولا هما يسرق النوم من عيني،